السلام عليكم ورحمة الله من شيخ زريب. في هذا الفيديو غنتعرفوا على الدرس الأول من مادة الفيزياء بالنسبة لتلاميذ سنة ثانية إعدادي. نبداو على بركة الله. الدرس الاسم ديالو لاغ كي نو زونتور، يعني الهواء من حولنا. إذا كيف ما العادة غنشوفوا الأهداف ديال هذا الدرس، يعني شنو غادي نتعرفوا في هذا الدرس، شنو غادي نتعلموا. يعني هذا الدرس هذا شنو هو الهدف ديالو؟ هو أننا نتعلموا شي حاجة. شنو هما هاد الحوايج اللي نتعلموا كيتسموا الاهداف التعلميه. يعني التلميذ خصو هذا الشيء باش يسالي الدرس يكون عارف هاد الاهداف هادو. هنا جو في ابروندر يعني اتعلم ان connaître les principales couches de l'atmosphère، يعني اتعرف يعني لي برينسيبال كوش، الطبقات الاساسيه ديال الغلاف الجوي اللي هو لاتموسفير هو الغلاف الجوي، يعني هو داك الغلاف اللي كيحيط بينا. اذا غنتعرفوا على الطبقات ديالو وشنو هو التعريف ديالو، الاهميه ديال كل طبقه الى اخره. connaître le rôle protecteur de la couche d'ozone، غنتعرفوا الدور يعني الوقائي ديال طبقة الأوزون. إذا بزاف منكم كيسمع طبقة الأوزون يعني أو غاز الأوزون، ما تعرفش شنو هو الدور ديال هاد الطبقة هذه وفين كاينة يعني شنو هي المميزات ديالها. إذا في هاد الدرس إن شاء الله غادي نتعرفوا شنو هو الدور ديال هاد طبقة الأوزون أو لا كوش دوزون. connaître le mouvement de l'air dans l'atmosphère، يعني نتعرفوا لو موفمون هي الحركه ديال الهواء في الغلاف الجوي. يعني هنا في الدرس غنتعرفوا كيفاش الهواء كيتحرك والحركه ديالو كي دايره، واش افقيه واش عموديه الى اخره. اذا غنتعرفوا على الحركه ديال الهواء. expliquer la naissance du vent. expliquer يعني غنفسروا او غنشرحوا يعني كيف ينشأ لو فون، هو الرياح او الريح. يعني كيفاش يعني كتولد هاد الرياح هادي، مفهوم؟ اذا هادو هما الاهداف اللي غادي او المعارف اللي غنكتسبوها في هاد الدرس هذا. هنا قال لك لا تير اي انتوري دو كوش غازوز، يعني كيف ما كتلاحظوا هنايا عندنا واحد ليماج ساتيليت، يعني واحد الصوره خديناها يعني بواسطه القمر الاصطناعي. يعني قال لك هنا لا تير اي انتوري، يعني الارض محيطه بدي كوش غازوز، يعني بطبقات غازيه اللي غنشوفوا هما اللي كيشكلوا الاتموسفير او الغلاف الجوي. هنا اول نشاط كوش دو لاتموسفير، يعني طبقات الغلاف الجوي. كيف ما كنتعرفوا ديجا حنا، يعني العام اللي فات شفتوا في ماده بالضبط ماده الاجتماعيات بان الكوكب الارض تتكون من جوج ديال الاغلفه، يعني الغلاف الجوي والغلاف الصخري والغلاف عفوا ثلاثه والغلاف المائي. اذا حنايا غنتعرفوا هنا على هذا الاتموسفير الغلاف الجوي، يعني غير على الغلاف الجوي. جو بوز اون كيستيون، هنا اطرح سؤال. كيسكو لاتموسفير، ماذا يعني الغلاف الجوي؟ اذا هنايا قبل ما نشوف الدرس، يعني اي واحد منكم قلت ليه يعني شنو تعني الغلاف الجوي، كل واحد شنو غادي يقول لي. هنا جو بروبوز اون ريبونس، يعني اقترح جواب. يعني انا اقترحت مثلا، درت الاقتراح اللي غيقولوه لي كاع يعني معظم التلاميذ غيقولوا لي سي لير كي اونتور لا تير، مثلا هو الهواء اللي كيحيط بالارض. اذا غنشوفوا يعني هاد الفرضيه هذه واش صحيحه ولا خاطئه، يعني واش هو هو الهواء اللي كيحيط بالارض، واش هذا هو التعريف تاع الاتموسفير ولا كاين شي تعريف اخر. تري بيان. هنا جاناليز ان دوكيومون، يعني اقوم بتحليل هذه الوثيقه. يعني لاتموسفير تيرستر، الغلاف الجوي تيرستر القاري، يعني المحيط بالارض. سا كومبوزيسيون، يعني المكونات ديالو. لاتموسفير، اذا لاحظوا معايا هنا مزيان، هذا هو لا ديفينيسيون ديال هاد لاتموسفير ديال الغلاف الجوي، التعريف ديالو. لاتموسفير اي لونفولوب غازوز، يعني لاتموسفير هو الغلاف الغازي عفوا،
هو واحد الغلاف يعني غازي كي انتور نوتر بلانيت الذي يحيط بكوكبنا. اذا هاد لاتموسفير هو واحد الغلاف يعني غازي، يعني مجموعه من الغازات كتحيط بالكوكب ديالنا جوسكا 15 كيلومتر d'altitude. اذا حتى يعني تيوصل الارتفاع ديالو l'altitude ديالو 15 الكيلومتر. La composition de l'air qui constitue l'atmosphère varie peu. قال لك هنا المكونات ديال الهواء اللي كتشكل ليها او اللي كتكون هذا الغلاف الجوي يعني تتغير شيئا ما، يعني كتغير. L'atmosphère peut contenir de la vapeur d'eau. يعني قال لك هذا الغلاف الجوي يقدر يحتوي لو فيرب كونتونير يحتوي على بخار الماء لا فابور دو دون لا ليكيفاكسيون. يعني لا فابور دو هو تيجينا عن طريق الاساله، هادو راه شفناهم ديجا العام اللي فات يعني في سنه اولى واعدادي. رجعوا لي فيديو اللي ما فهمش هاد الدرس على ليكيفاكسيون. هادو كيتسموا لي ترانسفورماسيون فيزيك يعني تحولات فيزيائيه. اي بارفوا لا سوليديفيكاسيون اون التيتود دون لي نياج، او يعني التكاتف او التجمد عفوا. لا سوليديفيكاسيون في الارتفاع تيعطينا يعني لا سوليديفيكاسيون تاع هاد لا فابور دو او التجمد ديال هاد لا فابور دو ولا ديال لا ليكيفاكسيون تحول يعني اون التيتود في الارتفاع تيعطينا لي نياج، يعني باش كيتكاتف داك البخار الماء تيشكل ليا لي نياج. تري بيان. سون رول، الوغ لو رول ديال هاد لاتموسفير هذا. Alors l'atmosphère est indispensable à la vie. إذن الغلاف الجوي هو شيء ضروري للحياة. إذن إلا ما كانش الغلاف الجوي ما غتكونش حياة. Très bien. Il maintient une température propice au développement de la vie. Il maintient يعني كيصين أو كيحافظ على واحد درجة الحرارة يعني معقولة au développement de la vie يعني لتطور أو يعني للعيش يعني للحياة. يعني هو اللي تيحافظ لنا على درجة الحرارة. غنشوفوا كيفاش يعني كيحافظ لنا على درجة الحرارة. يعني كل ما كانش الغلاف الجوي كل جميع الكائنات ماتت قتلتها أشعة ديال الشمس. مفهوم؟ اذا هذا الدور ديال هذا الاتموسفير كيحمينا من دوك الاشعه يعني ديال الشمس يعني الخطيره. اذا غنشوفوا باش من طبقه بالضبط يعني كيحمينا هاد من طبقات الغلاف الجوي اللي كتحمينا بالضبط من هاد الاشعه او اللي كتخفض لنا من درجه الحراره تتخليها مثلا درجه معتدله يعني غير ضاره بالكائنات الحيه، غير مضره بالكائنات الحيه. Très bien. Le dioxygène permet aux êtres vivants de respirer. يعني ثنائي الأكسجين، هذا الغاز هذا ديال ثنائي الأكسجين فين كاين في الأتموسفير الغلاف الجوي. يعني الدور ديالو كي permet aux êtres vivants de respirer كيسمح للكائنات الحية بأن تتنفس. يعني هذا هو الدور عاوتاني كذلك ديال الأتموسفير تاع الغلاف الجوي. يعني فيه الأكسجين، الأكسجين هو اللي كتنفسو حنايا والحيوانات والنباتات، يعني هو اللي كيخلينا يعني حيين. La couche d'ozone. La couche d'ozone, طبقة الأوزون ردوا معايا البال. Présente en haute altitude يعني كاينة في ارتفاع يعني عالي يعني من هذا الغلاف الجوي. Forme un écran qui absorbe يعني كتشكل واحد الشاشة qui absorbe التي تمتص يعني كتمتص لي غايون سولير دونجورو الأشعة الشمسية الخطيرة. هذيك الأشعة دابا الأشعة اللي كتجي من الشمس يعني ما كتوصلناش كاملة، كاينة واحد الأشعة خطيرة يعني يتم امتصاصها في هذه الطبقة، في طبقة الأوزون يعني التي توجد في الغلاف الجوي يعني en haute altitude يعني في ارتفاع على مستوى ارتفاع عالي. mais laisse passer les rayons nécessaires à la vie. ولكن هذه طبقة الأوزون تسمح بمرور الأشعة الضرورية للحياة، لأن كيف ما كنعرفوا أن الشمس مفيدة للكائنات الحية بصفة عامة. يعني هذيك الأشعة اللي كتجينا من الشمس يعني تسمح طبقة الأوزون بمرورها ولكن تمتص الأشعة الخطيرة. هذا هو المقصود أو هذا هو الدور ديال لاكوش دوزون. تري بيان. الو هنايا سي ديفيرونت كوش يعني مختلف طبقات الغلاف الجوي. سي يعني ديال الغلاف الجوي مختلف طبقات ديالو. L'atmosphère a une épaisseur d'environ 800 km. يعني هاد الاتموسفير الغلاف الجوي السمك ديالو تقريبا 800 كيلومتر.
Elle est composée de plusieurs couches. يتكون من بزاف من يعني العديد من الطبقات. حنا غنشوفوا الأهم ديال هاد الطبقات. أول طبقة appelée la troposphère. لا بالعربية هي troposphère. La troposphère. La couche où nous vivons هي يعني الطبقة التي نعيش فيها. حنا نحن عقلوا على هذا السؤال بزاف، راه كيتحط في الفروض، يعني تيقول لك quel est le nom de la couche où nous vivons، يعني شنو هو الاسم ديال الطبقه اللي كنعيشوا فيها، او يعطيك بزاف ديال الطبقات يقول لك يعني اختار يعني الطبقه اللي كنعيشوا فيها. اذا خصكم تعرفوا هي اول طبقه اللي هي لا تروبوسفير. الى اون épaisseur d'environ 15 كيلومتر، يعني السمك ديالها تقريبا 15 كيلومتر. لاحظوا معايا يعني هي هاد الطبقة هذه لا تروبوسفير، يعني ها هي اللي تيوقعوا فيها معظم يعني فين تطير الطائرة لافيون، يعني فين تيكونوا عندنا الغيوم ايتترا. إذن elle contient 90% de l'air contenu dans l'atmosphère. كتحتوي على 90% من الهواء اللي كاين في الغلاف الجوي كامل. فهم؟ اذا 90% ديال الهواء فين كاين في الطبقه الاولى اللي هي لا تروبوسفير. يعني دوك الهواء، يعني قلنا الهواء كيتكون من مجموعه من الغازات، اهمها غاز الازوت وغاز ثانائي الاكسجين وغازات اخرى. اذا هاد يعني الغازات هذه كتجمع فين؟ يعني 90% منها كاينه في اول طبقه اللي هي لا تروبوسفير. مفهوم؟ alors قال لك dans cette couche se déroulent les principaux phénomènes météorologiques. يعني في هذه الطبقة يعني تحدث الظواهر الجوية يعني الأساسية، يعني كتساقطات يعني باش تيكون البرق، باش تيكون يعني هادو، يعني هاد التقلبات الجوية أو هاد الظواهر الجوية أو الطقسية يعني فين كتحدث في الطبقة الأولى، يعني هي لا تروبوسفير. مفهوم؟ ندوزو لتاني طبقة appelée la stratosphère. La stratosphère, elle s'étend ensuite jusqu'à 50 km d'altitude. إذن يعني كتمتد حتى ل 50 يعني كيلومتر. On y trouve la couche d'ozone اللي هي الطبقة هي فين كنلقاو طبقة الأوزون. لا كوش دوزون. عقلوا على هاد الطبقة هي اللي كتحتوي على طبقة الأوزون أو غاز دوزون أو غاز الأوزون. لا température augmente régulièrement jusqu'à 0 degré سلسيوس. إذا لاحظوا معايا هنا قال لك درجة الحرارة كترتفع بانتظام حتى ل 0 دغري سلسيوس. لاحظوا معايا الطبقة الأولى يعني تتمتد من 0 حتى ل 15 كيلومتر، ودرجة الحرارة يعني غادا وكتنقص، يعني كانت 15 دوغري سلسيوس بقات غادا حتى لناقص يعني حتى تحت الصفر، يعني حتى ناقص عفوا 56 دوغري سلسيوس. اذا لاحظوا معايا علاش حنا باش كنمشيو للمناطق الجبليه المرتفعه كنلقاو الطقس بارد، لانه يعني الارتفاع كل ما ارتفعنا في الغلاف الجوي كل ما فاذا غير في هذه الطبقه كل ما درجه الحراره كتنخفض. اما في هاد ستراتوسفير يعني لاحظوا معايا كتمتد حتى 50 كيلومتر، ولكن درجه الحراره يعني تتزاد، يعني في هاد الطبقه كتزاد درجه الحراره ناقص 56 دوغري سلسيوس حتى ل 0 دوغري سلسيوس. تري بيان. الوغ ندوزو la mésosphère, elle s'étend jusqu'à 80 km. La température diminue à nouveau. إذا هاد لا ميزوسفير إذا هنا قال لك يعني الامتداد ديالها أو المسافة ديالها كتمشي يعني حتى ل 80 كيلومتر، وهنايا عاوتاني تتعاود تنقص فيها درجة الحرارة. مفهوم؟ تتعاود تنقص فيها درجة الحرارة. ونشوفوا هنا هاد الطبقة لا تيرموسفير. هنا كوم سون لون انديك يعني الاسم ديالها جاي من تيرمو يعني حراري، يعني هذه معروفه بالحراره تتكون فيها جد مرتفعه. ال سيتون جوسكا 800 كيلومتر، يعني هذه كتمتد حتى ل 800 كيلومتر، ولكن هنا راه كاينه واحد الطبقه يعني من فوقها هذه غير حد 500 كيلومتر. الطبقه هذه كاين اللي تيقراها وكاين اللي ما تيقراهاش. ليكزوسفير يعني هي اللي تيكونوا فيها هاد لي ساتيليت او الاقمار الاصطناعيه. هاد الطبقه تاع التيرموسفير يعني تتكون واحد 500 كيلومتر، والحراره تتكون من ناقص 90 دوغري سلسيوس، وكل ما طلعنا تتوصل حتى ل 100 دوغري سلسيوس. اذا هذه تتكون درجه الحراره فيها جد مرتفعه. تري بيان. Alors هنا on inclut
parfois une couche supplémentaire. يعني هنايا قال لك تندخلوا بعض المرات واحد الطبقه اضافيه اللي هي اللي قلت لكم ليكزوسفير ابولي اكزوسفير. ها هي لي ساتيليت ايفولي دون سات زون، يعني الاقمار الصناعيه يعني كتكون في هاد لا زون هادي، في هاد المنطقه هادي ديال ليكزوسفير. تري بيان. الوغ هنا قال لك كيسكو لاتموسفير كيما شفنا سي لونفولوب غازوز كي انتور نوتر بلانيت، هو الغلاف الغازي. اذا هذا خصو يتحفظ. شنو هو لاتموسفير؟ هو الغلاف لونفولوب غازوز، يعني الغلاف الغازي كي انتور نوتر بلانيت، الذي يحيط او الذي يحيط بكوكبنا، ولا كي انتور لا تير ولا اللي بغيتو. Quel est le rôle de la couche d'ozone؟ شنو هو الدور ديال لا couche d'ozone؟ Elle absorbe les rayons solaires dangereux، تمتص الأشعة الشمسية الخطيرة، أو elle nous protège contre les rayons dangereux، أو كتحمينا ضد الأشعة الخطيرة اللي بغيتو. Vers quelle altitude un balancon peut-il monter؟ يعني شنو هو الارتفاع الأقصى اللي هاد البالونسون تقدر يعني ترتفع. اذا هنا لاحظوا معي فين كاين هاد البالونسوند، يعني هاد فين تيكون، يعني تيكون في الطبقه ديال الستراتوسفير. الوغ يقدر يطلع لنا حتى 50 كيلومتر. داكوغ. الوغ كيل لا تمبيراتور كوريسبوندون؟ شنو هي يعني درجه الحراره يعني المناسبه ليه لهاد الارتفاع هذا 50 كيلومتر؟ شنو هي 0 دوغري سيلسيوس. مفهوم؟ إذن هو 0 degré Celsius. مفهوم؟ إذن elle peut monter jusqu'à 50 km qui correspond هاد 50 كيلومتر يعني كتمثلها 0 degré سيلسيوس. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا بروميير بارتي. الوغ في لا فيديو الجاي ان شاء الله غنشوفوا يعني لي موفمون دو لير، يعني حركات ديال الهواء في الغلاف الجوي. الوغ وما تنساوش تبارطاجيو هاد لا فيديو مع les camarades ديالكم باش تعم الفائدة. et merci pour votre attention.